طيب جميل أوي. أنا جهزت خلاص الدوكيمنت بتاعي، مقاساته مظبوطة تمام. هعتبر مثلا إن أنا هبدأ أعمل ديزاين مثلا لوش الكبت. أوكي. فأنا هعمل ديزاين لوش الكبت، فأنا هتخيل المفروض إن أنا عملت سكتش للديزاين. قلنا الصح، أنا بقول لك الصح إن أنت تسكتش كده في ورقة خارجية كروكي كده اللي في دماغك أو الكبت هيبقى عامل إزاي. أنا خلاص المفروض يعني سكتش الفكرة دي. طب فكرة الألوان برضو بتبقى مشكلة بالنسبة لناس كتير، تقول أنا مش عارف أختار ألوان بتاع. مش محتاج إن أنت تبقى جامد في الألوان، أنت كل اللي عليك إن أنت تكتب بس جوجل أو تكتب هنا أدوبي مثلا دوت كولر، تمام. أوتوماتيك هيظهر لك لينك اسمه أدوبي كولر. هو بيسهل لك موضوع الألوان، مش شرط أنت تبقى شاطر الألوان، أنت أوتوماتيك أول ما بتختار أي لون بيجيب لك كل الألوان اللي لايقة معاك. فأنت خلاص حتة الألوان دي واللي أنا شاطر ومش شاطر مش محتاج، أنت أوتوماتيك مش محتاج خلاص. لو اخترت أي لون، إحنا طبعا ممكن نفتح شوية نفتح وما نحط حاجة جديدة تقريبا. طيب مونوكروماتيك الألوان الثابتة. لو اخترت أي طبعا سيبك من دي، إحنا نخش على الإكسبلور على طول. بتكتب اللون اللي انت عايزه، مثلا انا عايز الوان مثلا دارك مثلا بلو مثلا. اول ما اكتب كده بيجيب لي كل الالوان الدارك بلو اللي لايقه مع بعض، او الالوان اللي ليها علاقه. ممكن انا اختار اي باليت من دوت وابدا اشتغل بيه. انا ممكن ابدا اشتغل بالبراون، ممكن ابدا اعمل كارت ده لون البراون مثلا وهنخليها دارك، او الالوان دي انا عجباني الالوان دي ماشي. تستعمل الالوان دي في الكات. طبعا ما تحاولش بقى ان انت تستعمل الوان اكتر من دول، لان هو بيجيب لك بس الالوان اللي لايقه مع بعض. انا هستعمل الالوان دي. طبعا كل لون زي ما انت شايف ليه كود كده، كل اللي عليك بتدوس بس على اللون، بتروح على الفوتوشوب، بتدوس على باليتة الالوان، تنسخ الكود هنا كنترول في او كليك يمين بيست، هيجيلك بالظبط نفس درجة اللون اللي هي دي. طيب انا ممكن بدرجة اللون دي ابدأ اعمل الخلفية او الباك جراوند. عندك طريقتين تعمل بيهم خلفية. ممكن اللي احنا ندوس هنا ونعمل صورة كلر زي ما عملنا قبل كده اللي هي الخلفية، او ممكن ان احنا نروح على ريكتانجل تول بقى عشان ناخدها. ريكتانجل تول دي فيها او اللي هي الشيب تول فيها اشكال كتير، كل طبعا من شكلها، دي بتعمل ريكتانجل، دي بتعمل راوند، وهكذا كل حاجة بتعمل شكل. انا هختار ريكتانجل وابدأ من بره الحرف كده احرك المنظر ده واحاول اطلع كم. ما يهمنيش لان كده كده الفوتوشوب ما بيجيبش اي حاجة، ما بيظهرش اي حاجة بره الاوتبوت بتاعته. اللي حصل كالآتي ان هو بدأ يلونهولي. طب لونهولي على اساس ايه؟ تعال نبص على الاوبشن دايما بتاعت التول فوق، هتلاقي حاجة اسمها فيل يعني ايه؟ اللون اللي هيبقى جوه الريكتانجل. بدوس هنا ظاهر لي الوان. طبعا عندك هيبقى سواتشز كده مربعات صغيرة، مش مهم ده بس تحديث يعني، هي فكرة نفس الفكرة. لو فتحت هتلاقي السواتشز اهي، انت عندك هيبقى باين دوت عظم. حاطط لك شوية الوان تختار منهم. طب انا افرض انا مش عايز احط لون في النص، انا عايزه مثلا فاضي، ساعتها بتختار نو كولر، ساعتها مش هيبقى فيه كولر، والابيض ده هي لون الخلفيه. فنخفي الخلفيه عشان نبقى واخدين بالنا كده احنا راسمين ريكتانجل بس ملوش كولر، بس انا عايزه بكولر فانا اختار لون عادي. طيب الستروك ده الحدود بتاعته، طبعا انا عامله رسمه كبير فمش هتشوف الحدود بتاعته، فتعال نصغره. تمام، كنترول تي ونصغرش عشان بس افهمك موضوع الستروك، ودوس انتر. تمام، لما عايز ارجع تاني للحته اللي كانت شغاله، عندك حلين، يا اما تروح على التول تاني عشان تظهر لك الاوبشن بتاعتها وتبدا تعدل وانت مختار اللاير، يا اما من اللاير نفسها اي شيب بترسمه اللاير بيبقى شكلها مختلف كده، بتفهمك ان اللاير دي شيب لاير، فلو دوست عليها بيغير لك لونها زي ما انتوا شايفين كده، ما بيفتحلكش بتاع، والله العظيم مفتحلكش، ما عليك. فانت بتروح properties، ممكن تروح الطريقة التانية properties اللي هي بتظهر لما تدوس على اي layer، اللي هي نفس فكرة البار اللي هنا. فانا خلينا في البار دلوقتي، هدوس على دي هيظهر لي البار اللي هي الاوبشنز عشان بس لسه مش عليها. عايز تدي ستروك نفس النظام، هو دلوقتي معمول نو فيل،
نو كولر. عايز تدي كولر اوتوماتيك اختار اي كولر انت عايزه. هيبدأ يحتاج ستوك، هو صغير بس شوية، ممكن نكبره، نقفلها كده ونكبره شوية عشان تشوفه اهو. طب الستوك لو فاكر شايف بيكبر لجوه، طب if انت عايزه يكبر لبره او عايزه يوسطن الخط ده هتعمل ايه؟ كل اللي عليك بتدوس على نوع الخط، انا مش عايزه منقط، بتخش هنا في شوية adjustment اللاين دي هتخليه يكبر لبره، دي هيوسطن الخط. انا عاجبني يوسطن الخط تمام. الكابس اللي هي النقط او لا الكابس دي لو كان خط واحد بس زي ما انتوا شايفين، انا اسف، الكابس دي لو كان بالبنتو بسمين خط واحد بس، والكاب عايزين دور. انت كورنر، احنا دلوقتي عندنا كورنرز مش كابس. الكابس دي هنشوفها واحنا بنرسم بنتو ان شاء الله. كورنر احنا عايزينها راوندد بالمنظر ده، فهو هيبدأ يعملها راوند. لو غيرت الكابس مش هيحصل حاجة لأن مفيش كابس عندنا في الشكل ده. الكابس دي هو بقى دلوقتي لو جينا بالبين تول، بس المرة دي بقى ركز، بدل ما هنعمل باص هنعمل ايه؟ شيب. احنا في السيكشن بتاع الشيب ساعتها راح قوم ايه غير كل الاوبشن، نفس الاوبشن بتاع الشيبس. هتيجي ترسم اهو بالمنظر ده، عمل لك خط اهو. طبعا هو مع انك مديله فيل احمر او نبيتي مش عامل فيل ليه؟ لان هو مش شايف شكل لسه في اللي هو انت عامل خط بس. هو ملاحظ عمل لير تانية اوتوماتيك وشايف خط، فالخط ده ليه ستروك. ساعتها بقى من هنا ممكن تغير الكاب تخليه راوندد. لو ملاحظ بقى راوندد اهو كده، بقى مربع كده، يبقى الكابس دي ما بتغيرش الا لو كان خط ستروك ملوش شكل. يعني انا كنت بفهمك بس الكابس. وطبعا لو بدأت ترسم بالبين تول، هو طبعا عشان الخلفية نفس اللون، فتعال نغير اللون مثلا الفيل خليه لون بيج. لو قعدت ترسم بالمنظر ده هيبدأ يملى الفراغات اللي في النص لحد ما تقفل. هي نفس البين تول كنا بنستعملها بس المرة دي بترسم وبقى الشكل عادي ممكن تستعمل. تعالى نمسحه ونكمل شغلنا. هندوس تاني على اللاير دي، هنروح على ريكتانجل عشان يظهر لنا الأوبشن، نلغي بقى الستروك عشان احنا مش عايزينه أصلا، ونقول له عايزين نكبر ازاي؟ كنترول تي، بعد كده ندوس الت وعايزين نكبر كده، او مش لازم الت، ممكن نسيب الت عشان نعرف نكبر. شيفت بقى نكبر براحتنا بالمنظر ده بحيث ان انا اجيبها بالظبط يعني تمام. وادوس انتر كده، انا عملت خلفية الكارت بتاعي. طيب جميل اوي. طبعا دي طريقة. الطريقة التانية اللي احنا على طول نمسح دي كده ونعمل صورة كلر جديد ونغير اللون بالمنظر ده. ادوس كود معايا كده انا نقلته، وممكن نجرب الكحل ندوس عليه كوبي ونحط الكود كنترول في او بيست. اوكي نغير اللون كده معانا خلفية ونازلة كمان يا عم اهي بماسك لو عايز تعمل ماسك حاجة، بس مش عايزين. طيب انا هحب ان انا اعمل زي برواز كده صغير للكارت بتاعنا. فالبرواز ده ممكن نعمله ازاي؟ ممكن بالبين تول ترسم برواز، تدوس شيفت عشان تبقى على نفس خط مستقيم وترسم برواز بالمنظر ده. هو مفيش ستروك عشان كده مش شايفين، ممكن نعمل ستروك ابيض بقى المنظر ده، كبر ستروك شوية عشان تشوف بس فكرة، وترسم خلي الفيل بقى، مش عايزين فيل، احنا عايزين برواز بس، بقى نلغي الفيل بالمنظر ده ونرسم برواز مثلا ونقفل كده. بس طبعا البرواز مش مظبوط بالظبط. طيب ممكن نعمل ايه؟ تعال نمسح اللاير دي ونعمل برواز بس بالريكتانجل. هوريك بقى ازاي تعمل برواز بالريكتانجل. ممكن هنعمل ريكتانجل تمام بالمنظر ده. طبعا هتقولي برضه مش مظبوط بالظبط، مفيش مشاكل، انا هسيبه دلوقتي وهلغي الفيل، انا مش عايز الفيل، خليها نو فيل، واخلي الستروك اللون اللي انا عايزه، اللي هو ممكن نفتح باليت الوان اهي هنا واحط اللون اللي انا عايزه. انا عايز اللون الستروك مثلا يبقى البيج ده، ادوس كوبي واحط الكود بتاعي كنترول في، اوتوماتيك اللون اتحط لي اهو. باليت جديدة ادوس عليه بقى الستروك اللون ده، طبعا عشان صغير مش باين اكبر شوية كده مثلا، واخلي نوعه الاين اخليه موسطن الخط مثلا،
وممكن نخلي الكورنرز راوندد مثلا شيك كده شوية. طب برضه أعرف منين إن هو موصل بالظبط الأوت بورد فوق وتحت ويمين وشمال؟ لو فاكر كنا ازاي بنوصل الحاجة أنا شرحتها في الأول. كنا بنقول له بنختار اللاير، بعد كده بنقول له عايز توصلها بالنسبة لإيه. فأنا هنا عايز أوصلها بالنسبة لمساحة العمل كلها. طب ازاي أعمل سيلكت على مساحة العمل كلها؟ بدوس كنترول A فأوتوماتيك بيعمل سيلكت على مساحة العمل كلها. طب برضو أنا خلاص عملت سيلكت على مساحة العمل كلها واخترت إيه الحاجة اللي أنا عايز أوصلها بالنسبة لمساحة العمل دي، أو رايح على إيه؟ الموف تول عشان تظهر لي الأوبشنز بتاعتها اللي فوق. أقوم دايس أهي وسطنا اللي في النص وسطنا فوق وتحت كده، أجبرتها إنها تتوصل. كده عملنا البرواز بتاعنا الجميل وعملنا الخلفية بتاعتنا. طيب أنا ممكن مثلا أدوس على البرواز ده، أدوس عليه كنترول تي مثلا، أنا آسف أدوس على البرواز، أدوس كنترول تي. ممكن مثلا لو مش عاجبني أصغر شوية كده مثلا وأدوس انتر كده. طيب إيه رأيك تمام نعمل زي شكل بسيط كده هنا؟ طيب ممكن نروح على الشيبس مثلا، سيبك من الشيبس، ممكن نروح على البين تول نعمل شكل ظريف كده بالبين تول. ازاي ترسم البين تول؟ اتأكد الأول إنها على الشيب عشان يظهر لك البروسيس بتاعت الرسم. البين تول احنا عايزين بس نرسم، مش عايزين فيل المواد، احنا مش عايزين شكل، احنا عايزين بس نعمل شكل بستروك بس. فهو هنا الستروك أبيض عادي. ممكن إن احنا نعمل مثلا شكل المنظر ده، ندوس هنا أو ننزل شوية تحت كده نعمل كده مثلا المنظر ده، ونخلي له نروح على البين تول، أنا آسف تاني، ونروح على البروبرتيز بتاعته ونخلي الكابس إيه راوندد شوية تمام. وممكن نقلل مساحة الستروك تمام. المنظر ده ممكن إن احنا نحرك كده شوية ونعمل له كوبي كنترول سي كنترول في، أو ممكن كنترول جي على طول تمام، وكنترول تي. هو دي معرفش كله سوري، في حاجة كنترول زد ماشي اهو، كنترول جي ماشي. هنعمل كنترول تي عليها اللي لسه مكوبي منها، كليك يمين فليب هوريزونتال بالمنظر ده، وادوس شيفت وانا بحاول وادوس انتر. طبعا انا بحاول اعمل ديزاين كروكي كده. ممكن مثلا هنا نكتب ايه اسم الشركة مثلا، فنروح على حرف التي ونكتب هنا مثلا اللي احنا عايزين نكتب مثلا أميجو، شركة أميجو مثلا، إلكتريك مثلا، إلكتريك. فطبعا الفونت مش عاجبني ولا أي حاجة. ممكن أنا عشان يجيلي البروبرتيز بتاعت الفونت لازم أروح على إيه دي. طب افرض أنت مش كل شوية مش عندك حل تاني، يعني مثلا أنت دلوقتي عايز تغير البروبرتيز شوية، تغير الفونت بتاعك، فأنت بتضطر تروح على الأداة عشان يظهرلك البروبرتيز. ممكن حلها تاني اللي أنت على طول تجيبها البروبرتيز منيو دي. طب مش ظاهرة عادي، من ويندو بتروح تجيبها بروبرتيز منيو تظهر لك على طول. دي برضو زي نفس التول بار اللي فوق دي. مثلا تغير الفونت من هنا عادي، ممكن نخليه جوثم. هو فين السكشن؟ نكتب جوثم. أنا منزل الخط ده، ممكن تنزله برضو، واختار انت بمزاجك برضو الخط. أنا اختار أميجو وأخلي إلكتريك دي في خط تاني، خط لايت شوية. اختار حاجة لايت واختار حاجة لايت بالمنظر ده، وأغير اللون طبعا اللي فوق أخليه نفس اللون. ممكن أخش على بقية الألوان أجيب نفس اللون تقريبا كان ده، وأدوس كنترول ده أخليه أبيض. أيوه أبيض، بس هو نحطه كده في النص. هو ده زي الستروك ولا إيه؟ أروح على البروبرتيز تاني. فين هو كان حاطط الستروك؟ لا مفيش ستروك. أنا أصلا ستروك بيتحط من البروبرتيز كده، لو فاكر كنا ندوس مرتين ونحط ستروك، بس احنا مش عايزين ستروك دلوقتي.
طيب نكبر شوية أميجو دي، بس عايز أميجو لوحدها، فأنا أميجو لوحدها، فعايز نختار لوحدها أميجو. والإلكتريك دي عايزة بعيدة عن بعض. فاكر كنا نبعدها ازاي؟ بنخش على بروبرتيز ونجيب حرف التي لو فاكر، ولا في قصدي، ونحركها كده شوية، نحاول نبعدها عن بعض. طيب أنا عايز اللاير دي كلها بتاعت التي دي أجيبها في النص الكارت. هعمل ايه؟ لازم أختار الأول أجيبها بالنص بالنسبة لإيه، أقول له كنترول إيه بالنسبة لمساحة العمل كلها وأوصلها في النص. سوري، أوصلها في النص بس، اللي هي زد، كنترول زد يعني زد. أيوه أنا عايز أوصلها في النص بس. طيب جميل أوي. طب أنا عايز أوصل برضو دي ودي تبقى في النص بالظبط، فأنا هضطر أنا أختارهم مع بعض. لازم أختارهم مع هي دي ودي ده، لازم أختارهم مع بعض عشان أنت بتختار إيه اللي أنت عايز توصله في النص. فأنا عايز أوصل الاتنين دول في النص، تمام. على فكرة مش هتوصلوا، هدوس كنترول إيه كده وأوصلهم، مش هتوصلوا. أيوه صح كده زي ما قلت. طيب لازم تعملوا بلاير واحدة عشان هو بيتعرف عليهم إنهم كل واحدة منفصلة. فللأسف هضطر إن أنا أعمل ميرج شيبس يبقوا شيب واحدة. إيه الهبل ده؟ ريسترايز، أنا آسف، ريسترايز لاير عشان يعتبر إنهم لاير الأول مش شيب، وبعد كده ميرج لايرز عشان يبقوا كأنهم لاير واحدة، يقدروا يتحركوا ويروحوا ويجوا كأنها لاير واحدة. فلما أحدد اللاير دي وأدوس كنترول A وأجي أنصفها في النص، يعرف إنها لاير واحدة فينصفها في النص ده. كده أهو عملنا العنوان باسم الكارت وزي فريم حواليه وشركة أميجو إلكتريك. الفيديو الجاي إن شاء الله هنكمل تفصيلات.